حجي احنا نرحب بيك حسام فوزي ابن النادي، اللي انت ابن النادي، الكابتن صالح حميد، اهلا وسهلا بك نيابة عن جمهور الزوراء. بس معلومة حتى توصل للاعبين. هسه احنا قلنا اذا نحكي ايجابي او سلبي العالم تنتقدنا. المعلومة اللي توصل للاعبين، فريقنا احنا مرتبطين بوزارة النقل. وزارة النقل انت تدري تاخر علينا المستحقات، يعني نريد شنو؟ لا يحاججونا، هم كلهم ابطال. انا قلت اسمع، هذا الموضوع ما راح تشوف انا راح اتبنى. نعم، صراحة انا بالنسبة لي يعني مثل عندي حقوق اللاعبين ندري بيها. هاي اللاعب حقه طبعا، رزقه ورزق عائلته، بس بما انه هنالك كلام من الادارة انه هي تقدم عقود اللاعبين، فراح اللاعبين يمي، ما حد يروح للادارة ويركزون فقط على التدريب وعلى اللعب وما تشوفونه بوضع غير طبيعي. انا وجهه نظري هي فترة يمر بها الفريق طبيعية جدا في الحال. حجي واكو شيء علي اني ما قلت ما نريدهم، تحياتي لهم مصطفى محمود وعلاء رعد، قلت مو زينين، ما قلت ما نريدهم. اكو قسم من الجماهير وجماهير الفرق الاخرى قالوا علاء رعد، لا علاء رعد عندي مقدس، مصطفى محمود مقدس، بس انا ليش قلت مو زين؟ اريده يصير احسن. احنا نريد الفريق بجهودك وجهود الابطال، وان شاء الله يا رب الله يوفقكم، وكل جمهور الزوراء داعمين لك، واي واحد يجي اهلا وسهلا بك. هذا حسام الباشا.